ما اقدران على العشق، بالنار خلت نحترق، وبليل ما بي ضو قمر ماشي وراها ومنفتق. يا بنية يا بنية مو هذا الحكي، بلياك صاير مختنق، طالب وما ادرس ابد هيك انا درسي منطبق. القسم ليرتانجي جت الترافة والضحك، دكتور ما يشرح ابد صافن علي وما شهق. وش يصير بيا من تمر اتخربط وهذا صدق. يا بنية تالي بهالوضع تردين حجة ونفترق. الشال يا معود علم، والكحل يا معينك رهم، ومو جرح قسمها القلب، ثقلك الثبت بي سهم. دكتور وصف حالتي، ركز علي وافتهم، هذا انا من جيت القسم هي ولا تفتهم. كل هذا صفوه لنا وبالثاني رايح انهزم، ومرات اسمعها حكي ومرات اسمعها حكي تباوع علي وتبتسم. اقعد وراجع شغلتي، معقولة هذا لو حلم. ومرة اجتني وسلمت، قالت لي تعرف هالاسم. مرة اجتني وسلمت، قالت لي تعرف هالاسم. قلت لها باجي اعتقد وبدله اقسم لك قسم. قالت لي انت هو المحب وما حاجة اتبدل احترم. حبيب القرب منكم طالب انا، وعلي ليس فهمك. طالب انا عليك اليوم احشم، طالب انا وصيح الكعك قوم الحق علي.